بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم على قناه صحبه الكروشيه. معاكم سلوى الفحام. بيسعدني وبيشرفني دايما متابعتكم ليا على القناه، وبتمنى من ربنا التوفيق في كل شيء بقدمه لكم باذن الله. الفيديو اللي فات اشتغلنا مع بعض وحده جميله، ده كان شكلها، وشرحنا ازاي نقدر نكبر الوحده دي زي ما احنا محتاجين يعني. وانا حبيت الفيديو النهارده ان شاء الله نشتغل تطبيق عملي على الوحده، هنستخدمها في ان احنا نعمل بوك كده للنقود بسيط وجميل. وهنستخدم الفريم دوت. مقاس الفريم حوالي، هنا مقاسه حوالي 12 سنتي تقريبا زي ما احنا شايفين كده. طيب تعالوا كده نبدأ ونشوف هنشتغل ازاي، واتمنى من ربنا ان شاء الله الفيديو النهارده يفيدكم ويعجبكم. احنا هنبقى محتاجين عدد 2 وحدة من اللي احنا اشتغلناهم الفيديو اللي فات. دي الوحدة الأولى. الوحدة التانية حابة انهي معاكي الشغل عشان تشوفي هننهي الشغل ازاي. هنا بعد اخر عمود اشتغلناه هسحب الخيط ده لفوق كده وهلضمه في إبرة. هنا دول الثلاث سلاسل الأولى اللي بعتبرهم عمود. ده العمود رقم 2. تحت اللفتين ادخل الخيط كده، ارجع تاني للعمود اللي خارج منه الخيط هنا، وارجع الخيط ده للخلف بالشكل ده. طبعا الخيط ده بين الغرز كده اثبته واقص الزيادة كده. الوحدتين جاهزين معايا. عايزه بس اوضح لك انت مقاس الوحده دي على اي اساس احنا عملناه. طبعا انا شرحت لك الفيديو اللي فات ازاي تقدري تكبري الوحده زي ما انت عايزه. فانت هتعتمدي على مقاس الفريم، يعني الفريم اهو. هتشتغلي الوحده لغايه ما مقاسها، مقاس الضلع هنا، ضلع المربع، يكون مناسب للفريم بالشكل ده. شايفه ازاي؟ ممكن تكوني بتستخدمي فريم مقاسه مختلف عن المقاس دوت، فمحتاجه مثلا تزودي سطر كمان او تقللي سطر. فالمقياس عندك هو طول ضلع المربع يكون مناسب لطول الفريم بالشكل ده. طيب احنا كده يبقى محتاجين نكمل ونعمل الجوانب. تعالي نشوف هنشتغلها ازاي. هنا الوحده هنشبكها من خلال 3 جوانب، الجانب الاول والثاني والثالث. فمحتاجه اعد عدد الغرز اللي موجوده في ال3 جوانب دول عشان الجزء اللي انا هشتغله يكون بنفس عدد الغرز، عشان اجي عشان يعني اشبك الجزئين ببعض، كل غرزه بالغرزه المقابله ليها. بالنسبه لي هنا عدد الغرز 71 غرزه، فبالتالي الجزء اللي انا هشتغله محتاجه برضه يكون مكون من 71 غرزه. طيب لو انت عندك يعني المقاييس مختلفه، بنفس الطريقه هتعدي عدد الغرز الموجوده في ال3 جوانب دول، وتبداي الجزء اللي انت هتشتغليه بنفس عدد الغرز عشان تقدري تشبكيهم ببعض بشكل ايه مظبوط. طيب يعني انا دلوقتي هبدا سلاسل. في الاول هعمل عقده بدايه زي ما قلت لك. عدد الغرز الموجوده في ال3 جوانب هنا 71 غرزه، فانا هبدا ب 72 سلسله لاني هبدا شغل من السلسله رقم 2. هبدا واعمل 72 سلسله. 1 2 3 4 5 6 7. هبدأ من السلسلة رقم 2 وأشتغل غرز حشو. هلف السلاسل كده وأشتغل في اللفة الثالثة. دي أول غرزة حشو. 2 هشتغل السطر كله غرز حشو. تمام كده، خلصنا السطر الأول وبقى عندي 71 غرزة حشو. السطر رقم 2 هرتفع سلسلة، هلف الشغل بتاعي فوق أول غرزة حشو هشتغل غرزة حشو، وفوق كل غرزة حشو هشتغل غرزة حشو، وهكمل السطر التاني كله بالشكل ده. وهرتفع سلسلة وأبدأ أشتغل السطر رقم 3 واشتغل بنفس الطريقه، واتاكد دايما كل سطر ان عدد غرز الحشو عندي 71 غرزه. فانا هشتغل عدد من السطور، هرجع اقول لك اشتغلت كام سطر وهنكمل ازاي.
هنا انا اشتغلت حوالي 18 سطر تقريبا. طيب على اي اساس لعدد السطور؟ الفريم هنا خلي بالك معايا، زي ما قلت لك العرض هنا هيبقى ايه؟ مساوي لعرض الوحده بالشكل ده، بالشكل ده، شايفه ازاي؟ طيب وهنا الجزء ده هيبقى مساوي للجزء ده، شايفه ازاي؟ ده الاساس او المقياس اللي انت هتشتغلي عليه لو عندك الفريم مقاسه مختلف عن الفريم اللي انا شغاله بيه. يبقى الجزء ده هيبقى مساوي للجزء ده من الفريم، والوحده طبعا زي ما شرحت لك هتبقى مساويه للجزء ده. تمام. طيب نبدا بقى نشبك الاجزاء ببعض. هنا خلاص اخر غرزه اهي اشتغلتها، مش هقطع الخيط، هخليه معايا عشان ابتدي اشبك الجوانب بالوحده. مثلا هناخد الوحده دي الاولى دي هنا، هرتفع سلسله وابدا من اول غرزه حشو هنا، وهنا في كل زاويه عندي 2 سلسله، فهبدا تشبيك من السلسله رقم 1 هنا، وهشبك بغرز منزلقه، يعني هسحب الخيط كده من هنا وكمان من اللفه اللي على الابره كده. غرزه الحشو رقم 2، وهنا السلسله رقم 2، اسحب الخيط من لفتين واللفه الثالثه كمان. غرزه الحشو رقم 3، اول عمود هيقابلني هنا، واسحب الخيط من الثلاث لفات. بالشكل ده كده اكمل. هنا وصلت للاتنين سلسله اللي في الزاويه الثانيه، هشبك كل غرزه بسلسله، يعني هنا غرزه الحشو اللي عليها الدور اهي، والسلسله الاولى اهي، واسحب الخيط من الثلاث لفات. غرزه الحشو اللي بعدها على طول، والسلسله رقم 2، واسحب الخيط من الثلاث لفات بالشكل ده، واكمل بنفس الطريقه كل غرزه بالعمود المقابل ليها بالشكل ده كده. بعد اخر غرزه شبكناها هشتغل سلسله واقص الخيط واسحبه كده، وهلضمه في ابره، وهلضمه في ابره، ومن داخل برضو الغرز كده هثبته كويس جدا. وبنفس الطريقه هبتدي اثبت الوحده الثانيه في الجانب التاني. تمام كده شبكنا الوحدتين بالجوانب. نبتدي بقى نركب الفريم. هنفتح الفريم كده، طبعا الركن هنا هيبقى في الجزء ده، كل ركنه هتبقى في الايه، في الاجزاء دي، وهنا ركنه برضه هتبقى هنا، وهنا هنا، والركنه دي هتبقى في الركنه دي. تمام. وهنحاول اول باول كده نخيطها نشوف ازاي. انا هستخدم الخيط والابره نفس نوعيه الخيط اللي انا اشتغلت بيها. هنيجي هنا زي ما قلت لك جزء وجزء كده نحاول نثبته.
بالشكل ده كده. وهنكمل، واول باول برضه ندخل الجزء ده كده، ممكن نستعين بالابره كده عشان دايما نتاكد ان ايه متثبت كويس في الفريم. بالشكل ده كده. وهنثبت جزء جزء بنفس الطريقه. هنا عشان انتقل من الجزء دوت للجزء دوت، بالابره كده هعدي بين الغرز، مش لازم اقطع الخيط ولا حاجه كده. كده انا وصلت للجانب التاني هنا، وابدا تشبيك بنفس الطريقه. بالشكل ده كده. اكمل. تمام كده، شبكنا الفريم بكل بساطه، وزي ما احنا شايفين المقاس متناسب جدا مع الفريم زي ما شرحت لك كده. مجرد ان احنا بس نظبط الجزء ده كده. شايفه قد ايه شكله جميل. ده شكله من الجوانب. من جوه طبعا يعتبر كبير زي ما احنا شايفين كده. اتمنى ان شاء الله يكون شكله عجبكم. زي ما قلت لك هو سهل وبسيط جدا جدا. شكرا، ونتقابل باذن الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.